المطلوب المصاري وبيتم احتساب الضغطة. طبعا الحين بالنسبة للخطأ هذا مرات بيظهر، اللي هو القبل ظهر معاي، هذا بالنسبة لهذا الخطأ. هذا الخطأ بكون انه اشتبه انه الموقع انك انت بتستعمل بروكسي. بضلك تعمل ريفرش اول مرة او ثاني مرة بتنحل المشكلة، او بتنسخ الرابط الموقع او بتحطه على متصفح ثانية. طبعا ما تحاول بالموقع انك تسجل اكثر من حساب، تكشف تلقائي بدون اي لف ودوران مع الموقع، راح تكشف. لا تحاول تسجل VPN او RDP او اشي. الموقع فيه قدرة انه يحدد مين الشخص اللي قاعد بيستعمل هذه الحسابات كلها، وراح يحدد حساباتك كلهن وراح يلغي لك اياهن تلقائي. في عليه نظام ما يسمى بنظام الروبوتات. النظام الروبوت راح يصير يحسب عدد الضغطات، حتى ما تحاول كمان تضيف عليه سكريبتات. عيار كل سكريبت بكون 30 ثانية. اذا صار السكريبت يضغط ضغطات متتالية ويقيم الصفحة ويرد يرجعها، يقيم الصفحة ويرد يرجعها، بيعتبرك الروبوت انك انت مشغل سكريبتات، يعني زي روبوتات آلية. الروبوت راح يعمل لك حظر للحساب وراح يوقف لك تسجيلك الى الابد، يعني ما راح تقدر ترد تسجل مرة ثانية بالموقع. نرجع الحين للمتصفح، نفتح الموقع. هيك بيتم فتح الموقع. هيك فتح الموقع. الحين مثلا بدي اضيف 50 نقطة على مجمل النقاط اللي عندي. هذيك المشكلة زي ما قلنا بكون صار تشابه او صارت مشكلة بالموقع بالنسبة للاي بي، انه بكون هو قرأ اي بي، قال الاي بي تبعي على اساس اني انا داخل من بروكسي. فهذه بس عبارة عن خطأ، فما تخاف يعني اذا ظهرت لك. هنا بنكتب الجملة MI تعطيه كليك. بعد ما تعطيه كليك بعطيك صح، وبتضغط على زر مشاهدة الإعلان. تنتظر 30 ثانية حتى يتم إظهار لك زر تخطي الإعلان. معظم المشاكل انها بتظهر انك تستخدم انت بروكسي او اشي من سبب المواقع مشاهدة الاعلانات من نفس نظامهم يعني. فهذه المشكلة من الموقع، هم راح يحلوها قريبا هذه. طبعا كمان تقدر تشاهد من الموقع مواقع ثانية لمشاهدة الاعلانات والكسب منها. بتضغط على تخطي الاعلان، بتضغط عليه كانسل ويندوز، بكون تم احتساب لك 50 نقطة. طبعا هي احتسبوا لي اللي هو المصاري اللي انا ضغطت عليها قبل، وهي احتسبوا لي عدد النقاط اللي انا ضغطت عليها. الحين في بالنسبة اذا انت بدك تضحي مثلا بال50 نقطة اللي اخذتهن وتستبدلهن باعلانات، تضغط على زر استبدال الاعلانات اللي هي تبعات الادز، بتستبدل الاعلانات ب50 نقطة. هاي بدي اعمل لها معكو. طبعا هاي لا يتم استعمالها الا مرتين باليوم كل 12 ساعة. هاي استبدلت 50 نقطة ب 12 اعلان جديد من الموقع. راح اضغط على 12 اعلان كلياتهن يعني مرة ثانية، وبتكسب منهن نقاط اللي هو فلوس. واليوم الثاني بكون تم تفعيل لك نقاط، تقدر تستعمل هذه النقاط. بالنسبة لإيش استعمال هذه النقاط، راح نحن نشرح كيفية استعمال هذه النقاط. بنروح على اللي هو الماي اكاونت. الحين انا معي 1300 نقطة.
الموقع لما بدك تطور حسابك للحساب البروميان يعني معهم، تحتاج قديش عدد النقاط معك؟ لازم يكون معك عدد النقاط 2500 بالإضافة ل 5 سنت. أنا معي بالوقت الحالي 1 سنت ومعاي 1300 نقطة. النقاط تقدر تجيبهن بسرعة، بس بالنسبة للفلوس بدك تجيب ايش؟ رفليل، يعني بدك تجيب دعوات أصدقاء. بدك تجيب دعوات أصدقاء، بتعمل زي ما قلنا، بتعمل شرح حلو للموقع، بتعمل شرح مصور صور يعني للموقع، بتحطهن بالمدونات أو بالمواقع التعليمية، بالمنتديات، بالفيس، بالتويتر، أي مكان. بصير الناس يتوافدوا، بيشوفوا الشرح، بيعجبهم الموقع، بيسجلوا عن طريقه. بصير انت تكسب من الناس 50% من نسبة الضغطات اللي بيضغطوا عليها لمشاهدة الإعلانات. بتكسب نص القيمة وهم بيكسبوا القيمة كاملة، يعني بدون أي نقصان. بخلال أسبوع على الأقل بتكون جمعت ال5 سنت، تستبدل ال5 سنت وال2500 نقطة بحساب البروميان. طبعا كيف تستبدل المصاري؟ بتضغط على الخيار اللي هو موجود هان، تختار نوع الدفع اللي هو من الموقع مباشرة. طبعا لازم يكون معك 5 سنت، بعدين بتضغط عليه بليه، بعدين بيتم تحويل حسابك من عادي لبروميان او الليميتد يعني غير محدود. وبتصير بالنسبة ضغطاتك ونسبة مشاهداتك للإعلانات أكثر. بصير إعلاناتك بدل باليوم 12 إعلان بصير عندك 200 إعلان باليوم. طبعا هذا بكون كسب كثير، ربح كثير من الموقع بشكل وفير. الحين بالنسبة كيف تقدر تحول مصاريك من الموقع على البنوك المعتمدة. تروح على الكاش، تلاقي هنا البنوك المعتمدة للموقع، بتضغط الحين على البنك المعتمد بالنسبة إلك. أنا طبعا البنك المعتمد إلي باي بال، طبعا أنا ضفته من قبل، ما راح أقدر أضيفه مرة ثانية. بدي أعطيكم مثال، مثلا على فيزا تضغط عليها إضافة، تكتب الإيميل أول مرة، تكتب الإيميل ثاني مرة، بتضغط سيف، بتلاقي أعطاك سكسسفولي، تم بنجاح. ترجع على الكاش بتلاقي البنك تم إضافته مع مجموعة البنوك اللي معك. طبعا اللي بده أي بنك من البنوك المعتمدة للموقع بيقدر يضيفها. الحين بالنسبة لرابط الدعوة تبع الرفليل، حتى تقدر تدعو ناس، تدخل على رفليل فريندز، بتلاقي رابط الدعوة، بتنسخه وبتعطيه للناس، بصير يسجلوا عن طريقه، بصير يتم احتساب التسجيلات إلك، وبصير يعطوك 50% من نسبة أرباح الموجودين عندك بالفريندز. بالنسبة للسيستم، عندك كان بالسيستم اللي هي قديش عدد ضغطاتك، قديش انت عملت باليوم، شو نوع حسابك، وقديش انت معاك من النقاط والربح، واحصائيات الموقع. عندك اخر اخبار الموقع، ليست اللي هي نيوز، اخبار الموقع، شو بيقدموا من عروض جديدة. وهذا مجمل الموقع. بالنسبة للألعاب يعني بدي أشرحها بس يعني، لكن أنا ما راح أستعملها. الألعاب عبارة عن ألعاب كلها ألعاب إقمار، ليست حلال يعني نهائي. الألعاب كلها بتدخل عليها عبارة عن إقمار، راح تلعب فيها بالنسبة بعدد النقاط وبالنسبة من الفلوس اللي أنت بتملكها جوا الموقع، يعني ربحك كله ربح، راح يصير حرام بحرام. أنا ما بنصحك تدخل بهاي الألعاب، وإذا كسبت منها أنا بالنسبة إلي أنا شرحت، وأنا يعني بقول ذمتي لله، هذه الألعاب كلها حرام، ما إلي علاقة فيك، ما بتحمل أي مسؤولية عليك إذا أنت خسرت أو ربحت من هذه الألعاب. وهذا هيك مجمل شرح الموقع، كيفية استعماله وكيفية استعمال الإعلانات. إن شاء الله يكون الشرح أعجبكم، إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الشرح، تكونوا فهمتوا الموقع 100%.